الخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا خالد منير. أنا بحب العربيات وأنا عايش في لوس أنجلوس. كمية العربيات في لوس أنجلوس، العربيات السبورتس يعني فظيعة جدا. والجو بتاع العربيات والناس اللي بيعشقوا العربيات بتهيألي من أجمل الأجواء اللي موجودة في العالم كله. احنا دلوقتي رايحين على فين؟ رايحين على مكان نقابل فيه تقول مجلة او ويب سايت اسمه الفالوكس. الفالوكس زي ما تقول حاجة زي كده لايف ستايل، فاهم؟ exotic cars, whatever, like everything that is Alphaluxe. So اللي حصل ان انا قابلت الجدع بتاع الفالوكس وقلت طبعا يعني ممكن اجي معاكم المره الجايه. قال لي طبعا تعالى، فاهم؟ وصراحه اتقابلنا والاستاذ، بس الحاجات ديت بقى يعني بالدعوه اونلي، فاهم؟ يعني انت لو مالكش دعوه يبقى مالكش دعوه، فاهمني؟ فالمهم النهارده هم رايحين هنسوق من لوس انجلوس لحته اسمها اوهاي. اوهاي دي كلها زي جبال حلوه كده وجميله. المفروض النهارده العربيه لها V12، فانا متوقع يكون في فراريز و maybe لامبورجينيز او حاجات زي كده يعني، فاهم؟ فليتس سي، تعالوا نروح نتفرج. اوكي يلا. Alright, so just had a quick driving meeting and hey, what's up? Okay, let's just take a look at the cars. Look at this. So we got 3 V12s here, 2 Aston Martin and Diablo, and then some 3 E91, I think. This looks like a GT3, GTR, a GT3, and a McLaren 720. Yeah, 720S. All right, and my turbo. Right. Very cool. اوكي يا شباب، احنا بدأنا هو نطلع، وفي عربيات حلوة جدا النهارده. في نيسان جي تي ار R35، وفي bunch of V12s Austins، and وفي Lambo Diablo. Okay. All right. So I guys can see the cars. العربية اللي قدامي ديت أستون مارتن رابيد اس. المفروض دي V12، يعني المفروض ان هي عربية سريعة قوي يعني، فاهمني انت؟ يبدو ان هذا هو مبدأ الطريق الملتوي، هو بتشوف بقى فيه العربيات بتستمتع فيه بالعربية أكتر، إن بتشوف التحكم بتاع العربية عامل إزاي. أكتر حاجة بصراحة العربية إزاي العفشة بتاعتها بتثبت العربية على الأرض، الكاوتش والكلام ده كله. المشكلة أنا ممكن أفتح الشبابيك عشان نسمع أصوات العربيات، بس المشكلة إن
العربيه البورشه 911 للاسف شركه زي ديت عامله عربيه زي كده، بس عندهم موضوع الدوشه بتاعت الهواء اللي بيجي لو فتح الشباك فظيعه جدا يعني انا ماشي بالراحه ودوشه الهواء زياده عن اللزوم. لما بمشي بسرعه ما اعرفش اسمع نفسي اصلا، فدايما تقفل الشباك. يا اما لازم احط مايكروفون بره. احنا قائد بتاع الفالوكس راكب لامبورجيني ديابلو. طبعا العربيه ديت نادره جدا. الموتور بتاعها V12 فظيع، معرفش حوالي يمكن 500 حصان او حاجه زي كده. ما بحفظش الحاجات ديت، وحتى لو حفظت بنسى. احنا ماشيين مع زي ما قلت في الاول مع الفالوكس. والفالوكس عباره عن زي ما تقول ويب سايت او مجله عن العربيات سبورتس كارز، لكجري كارز، كلاسيك كارز، رالي كارز، اني انترستنج كارز. اي عربيه لها مميزه، فاهم؟ طبعا مميزه بالنسبه طبعا احنا عندنا في مصر الموضوع بيختلف خالص، لان ممكن عربيه هنا تكون موجوده عادي او موجوده في اليابان وتلاقيها في مصر. طبعا دي معجزه ان انت تشوفها، لكن انا بتكلم عن عربيات مميزه، العربيات مميزه عالميا. ماشي، دلوقتي هنخش على الطريق المفتوح. هو عباره عن حارتين، حاره رايحه وحاره جايه. وطبعا لو في طرق زي كده فاضيه في اغلب الوقت في امريكا بتلاقي كل الناس اللي بيحبوا العربيات السريعه بيطلعوا عليهم عشان يستمتعوا بالعربيه بتاعتهم. لان انت لو عايش يعني انت عايش في لوس انجلوس ولا في اي مكان وعندك عربيه سريعه، صعب ان انت تسوقها بالسرعه بتاعتها او تستمتع بيها ان انت تسوقها وانت رايح الشغل على الهاي ويز والطرق اللي هي مسحومه، لان ده خطر جدا. وطبعا في ناس بتعمل كده وبتتسحب بقى رخوصها والكلام الحلو الجميل قوي ده، فاهم؟ ممكن تتسحب العربيه كمان، ممكن تخش السجن. وطبعا بيحصل ان بتلاقي بص المناظر بقى. لازم اقلب الكاميرا لان لازم تشوف المناظر. بص يا عم، that's a beautiful road. Wow, look at this. انا بصراحه عمري ما جيت السكه ديت قبل كده. طبعا الحريف ممكن يجي هنا يشمبر الدنيا، بس احنا طالعين وعايزين نروح في حته واحده. حتى الكاميرا مش عارفه تمسك نفسها. انا عايز التليفون هيطير من العربيه اصلا، يعني الكاميرا.
جهز نفسك عشان ايه يمكن الموضوع يسخن شويه دلوقتي. Dreams come true. I like that one. Boom. 720S. And the Diablo. Bobby, I found the car. Except, you can sit in. You want to? No, that's Such a cool color combo.